السلام عليكم، معكم حميد ايكونوميست. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نكملوا الشروحات ديال الماده ديال ليكونومي جينيرال، وبعدا كنعتذر على التاخر ديال لي فيديو. دونك راه بريسك شي 5 موا ما بارطاجيت معكم، دونك نظرا لشي ظروف، ولكن ان شاء الله من القدام غادي نحاول نكملوا في الشروحات ديال الماده ديال ليكونومي جينيرال. دونك اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نطرقوا لواحد الدرس اللي مهم بزاف في الناسيونال اللي هو لي بوليتيك. دونك بالنسبه للدرس ديال لي بوليتيك دونك غنحاول نقسم لكم واحد الشيما. دونك فما تنعرفوا ان دونك عندنا لا بوليتيك ايكونوميك، دونك عندنا لا بوليتيك مونيتير ولا بوليتيك بيدجيتير. دونك يعني واحد الدرس اللي مهم وبزاف ديال التلاميذ والطلبه دونك كيتسائلوا على هذا الدرس. دونك غنحاول نبسطو على شكل شيما. دونك لي بوليتيك دونك اش كنقصد بوليتيك؟ دونك بوليتيك هي السياسه. دونك بالنسبه لي بوليتيك دونك الا غنعطيو ديفينيسيون ديال بوليتيك دونك سي لونسومبل ديال زاكسيون اي دي ديسيزيون. دونك فاش نقول دي زاكسيون اي دي ديسيزيون يعني فعل وقرار، دونك قرار وفعل، يعني الدوله خاصها تقول وخاصها دير. دونك سي لونسومبل دي زاكسيون اي دي ديسيزيون بريز باغ ليطا افون. دابا بالنسبه للانترفونسيون د ليطا دونك هنا كنهضر على تدخل الدوله، يعني بالنسبه لتدخل الدوله دونك الدوله كتدخل او نيفو ديال ثلاثه الحوايج. دونك كتدخل او نيفو د مارشي، يعني كتدخل او نيفو د مارشي بواحد لا بوليتيك كتسمى لا بوليتيك ايكونوميك، حنا غنشوفوها. دونك كتدخل او نيفو د لا موني، يعني الدوله دونك كما قلت لكم كتدخل في ثلاثه الحوايج. دونك كتدخل في لو مارشي بواحد لا بوليتيك كتسمى لا بوليتيك ايكونوميك. دونك كتدخل او نيفو د لا موني، يعني لا ماس مونيتير كتسمى لا بوليتيك ايكونوميك. والدوله كتدخل او نيفو د بيدجي. دونك باش كتدخل بلا بوليتيك بيدجيتير، يعني دونك كما قلت لكم بالنسبه للانترفونسيون د ليطا كاينه تتدخل الدوله في ثلاثه الحوايج. دونك الدوله كتدخل في لو مارشي بلا بوليتيك ايكونوميك، كتدخل او نيفو د لا موني بلا بوليتيك مونيتير، وكتدخل او نيفو د بيدجي بلا بوليتيك بيدجيتير. دونك الا بغينا نعطيو واحد ديفينيسيون دونك نتوما عارفين ان في الناسيونال دونك ما كيعطيوكمش لي ديفينيسيون، يعني كاع لي كيسيون اللي تيكونوا عندكم تيكونوا دي كيسيون داناليز، يعني ما يمكنش يعطيوك يقول لك ديفينير لا بوليتيك ايكونوميك، ولكن يقدر يعطيوك لي زانستريمون مثلا. فوالا دونك نعطيو حنا واحد بتيت ديفينيسيون ديال لي بوليتيك ثلاثه. دونك شنو هي لا بوليتيك ايكونوميك؟ دونك الا بغينا نعطيو ديفينيسيون ديال لا بوليتيك ايكونوميك سي لونسومبل دي زاكسيون اي دي ديسيزيون بريز باغ ليطا afin de corriger le dysfonctionnement du marché. دونك فاش نقول لي dysfonctionnement du marché هو الخلل ولا كيتسمى لو ديزيكيليبر. دونك تيتسمى لو ديزيكيليبر ايكونوميك ولا كيتسمى لو ديسفونكسيونمون دو مارشي. علاش؟ حقاش حنا قلنا بالنسبه لا بوليتيك ايكونوميك راه هي واحد السياسه كتنهج الدوله كتدخل او نيفو د مارشي، يعني كتحاول تصحح واحد الخلل تيكون او نيفو د مارشي. وبالنسبه لو ديسفونكسيونمون دو مارشي حنا غنشوفوا في الفيديو الماجي ان شاء الله غادي نشوفوا شنو هي لا بوليتيك ايكونوميك، وغنشوفوا شنو هو هذا لو ديسفونكسيونمون دو مارشي اللي الدوله خاصها تدخل باش تيكيليبري. دونك غنشوفوا في لا بوليتيك ايكونوميك. بالنسبه لا بوليتيك مونيتير الا بغينا نعطيو الديفينيسيون ديالها دونك سي لونسومبل دي زاكسيون، دونك قلت لكم دي زاكسيون اي دي ديسيزيون، دونك فعل وقرار. دونك سي لونسومبل دي زاكسيون اي دي ديسيزيون بريز باغ ليطا afin de contrôler la masse. دونك فاش نقول كونترولي لا ماس ولا كتسمى ام 3، يعني فاش غنديروا الدرس ديال لا بوليتيك مونيتير غنشوفوا ان هاد ام 3 شنو هي ام 3؟ هي ديك لا كونتيتي د لا موني اون سيركيلاسيون، يعني شحال ديال الفلوس كدور في الاقتصاد الوطني. وبالنسبه للدوله راه عارفه شحال ديال الفلوس كدور في الاقتصاد. وشنو كدير الدوله؟ كتحاول تكونترولي ديك لا ماس، يعني ما خصهاش تخليها تكثر بزاف وما خصهاش تخليها تهبط بزاف. فهمتوا ولا لا؟ دونك يعني هذه هي الدور ديال لا بوليتيك مونيتير، يعني لا بوليتيك مونيتير الدور ديالها هو انها خصها تكونترولي ديك لا ماس. دونك حنا من بعد غادي نشوفوا ان شاء الله في الفيديو الماجي غنشوفوا كيفاش كتحسب الدوله ولا بنك المغرب كيفاش كيحسب هذيك ام 3، يعني ديك لا كونتيتي د لا موني اون سيركيلاسيون. غنشوفوا كيفاش كتحسبها، يعني شنو كدير الدوله؟ كتحسبها وتتكونتروليها، يعني كتحسبها بام 3، يعني كنحسب شحال ديال الفلوس عندك في جيبك وعاد من بعد كنبقى نكونترولي ديك ام 3. كيفاش نكونترولي ام 3؟ يعني ما خصنيش نخلي ديك الفلوس كثر عندك بزاف وما خصنيش نخليها تقلل بزاف. دونك هذه هي كونترولي لا ماس. يعني شنو هو الدور ديال لا بوليتيك مونيتير؟ هو تيكونترولي ديك لا ماس، يعني اون كا دان بوزوان
بنك المغرب دوا انجيكتي، يعني دونك ديك لا ماس فاش تتقلال بنك المغرب خصو يحط، دونك خصو انجيكتي. غنشوفوا من بعد هادشي كيفاش كان انجيكتي وفاش كتكتر بزاف، دونك بنك المغرب خصو ايبونجي. دونك هنا بالنسبه لا بوليتيك مونيتير كنهضر على واحد دو مو كلي اللي هما انجيكتي ايبونجي. انجيكتي يعني حقن، ايبونجي بحال امتصاص. دونك نشرح لكم واحد بخلاصه الشيما ديال لا بوليتيك مونيتير. دابا شنو عندي انا؟ دونك هنا عندي مثلا 1 3، دونك هذه 1 3. دونك كما قلت لكم من بعد بنك المغرب غنشوفوا حنا كيفاش بنك المغرب كيحسب هذيك لا كونتيتي د لا موني اون سيركيلاسيون، يعني شحال ديال الفلوس كدور في الاقتصاد الوطني بنك المغرب كيحسبها. وشنو كيدير ليها؟ تيكونتروليها باش تيكونتروليها بلا بوليتيك مونيتير. يعني شنو هو الدور ديال لا بوليتيك مونيتير؟ انه تيكونترولي 1 3. شوفوا معايا، دونك مثلا هاد 1 3 ما خصنيش نخليها تبقى تكثر بزاف وما خصنيش نخليها تبقى تقلال بزاف، يعني خصني انا نخليها في واحد النيفو ستابل. دونك ما خصهاش تكثر وما خصهاش تقلال. علاش؟ حقاش من بعد غنشوفوا علاش بنك المغرب ما خصوش يخلي ديك لا كونتيتي د لا موني، يعني الفلوس كثيره بزاف. دونك غنشوفوا من بعد ان دونك بنك المغرب هنا خصو ايبونجي بوغ ليتي كونتر لانفلاسيون. يعني حنا عارفين ان الفلوس فاش تكثر بزاف كتفقد القيمه ديالها وكتؤدي لانفلاسيون على ارتفاع الاسعار. داكشي علاش بنك المغرب دوا ايبونجي ما خصوش يخليها تكثر بزاف. وغنشوفوا ان بنك المغرب عاوتاني ما خصوش يخليها تقلال بزاف، دونك ما خصوش يخليها تكثر بزاف باش ما يوليش التدخل، وما خصوش يخليها تقلال بزاف باش ما يوليش الشوماج. فهموا معايا مزيان؟ دونك هنا بنك المغرب دوا ايبونجي بوغ ليتي كونتر l'inflation وبنك المغرب دوا انجيكتي بوغ ليتي كونتر لو شوماج. هذه هي الشيما ديال لا بوليتيك مونيتير. دونك يعني شنو هي لا بوليتيك مونيتير؟ دونك هي واحد السياسه كتنهج الدوله تتكونترولي بها ديك لا ماس اون سيركيلاسيون ولا كتسمى لا موني. دوزو عاوتاني بالنسبه لا بوليتيك بيدجيتير. دونك غنشوفوا في الاخر ديال الدرس فيديو خاص بلا بوليتيك بيدجيتير. دونك هنا غنعطيو ديفينيسيون ديال لا بوليتيك بيدجيتير. Donc c'est l'ensemble des actions et des décisions prises par l'État afin de contrôler le budget. يعني بالنسبة للبوليتيك بيدجيتير شنو هي؟ هي واحد السياسة كتنهجها الدولة تتكونترولي بها الميزانية ديالها. دونك بالنسبة للبيدجي هي دونك الميزانية. حنا عارفين أن بالنسبة للبيدجي مناش تتكون. دونك بالنسبة للبيدجي د l'État ولا البيدجي ديال الميناج كتكون من لي غوسيت و لي ديبونس. دونك من المصاريف ومداخل. يعني دونك شنو هي لا بوليتيك بيدجيتير؟ هي واحد السياسه كتنهجها الدوله تتكونترولي بها المصاريف ديالها والمداخل، دونك شحال دخل وشحال خرج. غادي نعاود دونك بالنسبه للدرس ديال لي بوليتيك. دونك عندكم ثلاثه ديال لي بوليتيك، عندكم لا بوليتيك ايكونوميك، لا بوليتيك مونيتير ولا بوليتيك بيدجيتير. قلنا شنو هي لا بوليتيك ايكونوميك؟ هي واحد السياسه كتنهجها الدوله شنو كدير؟ تتكوريجي واحد لو ديسفونكسيونمون دو مارشي. حنا غنشوفوا شنو هو لو ديسفونكسيونمون دي مارشي. شنو هي لا بوليتيك مونيتير؟ قلنا هي واحد السياسه كتنهجها الدوله تتكونترولي بها لا ماس اون سيركيلاسيون اللي هي 1 3. يعني ما خصهاش تخليها تكسر باش ما توليش انفلاسيون، ما خصهاش تخليها تقلال باش ما يوليش عندي شوماج. دونك هذا هو الدور ديال لا بوليتيك مونيتير. بالنسبه لا بوليتيك بيدجيتير دونك قلنا شنو هي واحد السياسه كتنهجها الدوله باش تكونترولي بها البيدجي. من بعد ما شفنا لانتروديكسيون على لي بوليتيك و بيان الدرس ديال لانترفونسيون د ليطا. دونك شفنا في لا بوليتيك، دونك شفنا في لا بوليتيك ايكونوميك، لا بوليتيك مونيتير و لا بوليتيك بيدجيتير. دونك هنا هضرت على لانترفونسيون د ليطا و بيان تدخل الدوله. دونك قلنا بالنسبه لتدخل الدوله كتدخل في ثلاثه الحوايج. دونك كتدخل او نيفو د مارشي بلا بوليتيك ايكونوميك، كتدخل او نيفو د لا موني بلا بوليتيك مونيتير، وكتدخل او نيفو د بيدجي بلا بوليتيك بيدجيتير. غادي نحاولوا نكملوا ان شاء الله في الشرح ديال الدرس. غادي نبداو بلا بارتي نيميرو 1 اللي هي لا بوليتيك ايكونوميك. دونك كما تنقول لكم قبل ما حاولوا هاد الماده ديال ليكونومي ما تحفظوش. دونك حاولوا تبقاو تفهموا، يعني دونك حاول تبقى تفهم لحقاش راك كما قلت لكم في لو جور ديال لي زيكزام. دونك راه شنو كيعطيوكم؟ دونك راه ديما كيعطيوك إليستري. اي سؤال كتقابل بإليستري كاركتيريزي كوموندي انتربريتي. دونك يعني كلشي سو سون دي كيسيون داناليز. غادي نحاولوا نبداو بلا بوليتيك ايكونوميك. دونك شنو هي لا بوليتيك ايكونوميك؟ سي لونسومبل دي زاكسيون اي دي ديسيزيون دونك فيه وقرارات prises par l'État afin de corriger le dysfonctionnement du marché. وقلت لكم بالنسبه
لو ديسفونكسيونمون هو لو ديزيكيليبر ولا كيتسمى الخلل. حنا غنشوفوا دابا ان شاء الله شنو هو هذا الخلل اللي كتدخل على قبلو الدوله. دونك حنا غنشوفوا هذاك لو ديسفونكسيونمون ولا كيتسمى لي 4 اوبجيكتيف دو لا بوليتيك ايكونوميك. يعني دونك باش تفهموا معايا يعني شنو هما هادو هما لي زوبجيكتيف بربعه اللي كتجي عليهم لا بوليتيك ايكونوميك اللي هما الدوله دونك خاصها تستابيليزي لي بري. يعني اول اوبجيكتيف ديال لا بوليتيك ايكونوميك هي لا ستابيليزاسيون دي بري. يعني فاش تكون عندي لانفلاسيون الدوله خاصها تستابيليزي لي بري دونك خاصها تدخل وتتدخل بلا بوليتيك ايكونوميك. دونك بالنسبه للوبجيكتيف الثاني ديال لا بوليتيك ايكونوميك هو لا كرياسيون دومبلوا. يعني هاد لا بوليتيك ايكونوميك راه كتجي باش دير لنا لا كرياسيون دومبلوا. ولا بوليتيك ايكونوميك دونك راه كتجسد فاش في الدوله. دونك يعني هنا دونك فاش نقول لك تجي دونك راه كنهضر على الدوله. دونك بالنسبه للوبجيكتيف الثالث ديال لا بوليتيك ايكونوميك دونك هي ان الدوله او بيان ان دونك لا بوليتيك ايكونوميك خاصها تولونسي لا دوموند. يعني خاصها تطلع من لا دوموند. حنا كنعرفوا ان قد ما الدوله خلقات لنا واحد فرص الشغل يعني دارت لا كرياسيون دومبلوا قد ما لو ريفوني كيطلع قد ما البوفوار داشا القدره الشرائيه كتطلع اوتوماتيكمون لا دوموند كيطلع. يعني ديما فاش تكون عندي لا كرياسيون دومبلوا راه كيكون عندي رولونس دو لا دوموند. بالنسبه للدوله عندها واحد لوبجيكتيف الرابع اللي مهم اللي هو انها خاصها تيكيليبري لا بالونس كوميرسيال. يعني هذا هو لوبجيكتيف الرابع ديال لا بوليتيك ايكونوميك اللي هو كتلعب الدوله على لا بالونس كوميرسيال اللي هو الميزان التجاري. دونك شنو هو الميزان التجاري؟ دونك لا بالونس كوميرسيال تيغال لي زيكسبورطاسيون موان لي زامبورطاسيون. يعني الدوله الا كانت كتصدر بزاف وكتستورد شويه دونك هنا كنهضر على اكسيدون في البالونس كوميرسيال فائض في الميزان التجاري. اما الا كانت الدوله كتستورد بزاف وكتصدر شويه دونك هنا كنهضر على ان ديفيسيت او نيفو دو بالونس كوميرسيال. حنا عارفين ان الدوله حنا في المغرب دونك شنو عندنا؟ ما عندناش اكسيدون ولكن عندنا ان ديفيسيت بيدجيتال. يعني حنا كنستوردوا اكثر مما كنصدروا. هاد الدوله هاد الديفيسيت هذا اللي عندها يعني هاد العجز اللي عندها في الميزانيه كتبقاش تشوف فيه شنو كدير؟ كتحاول تدخل باش بلا بوليتيك ايكونوميك هاد العجز هذا اللي كاين في الميزان في البالونس كوميرسيال الدوله خاصها تيكيليبري ما خاصهاش يبقى يهبط بزاف. دونك يعني هادو اش تيتسموا لي 4 اوبجيكتيف دو لا بوليتيك ايكونوميك. يعني بالنسبه لا بوليتيك ايكونوميك دونك خاصها تستابيليزي لي بري. دونك علاش الدوله خاصها تستابيليزي لي بري؟ بوغ ليتي كونتر لانفلاسيون. ردوا معايا البال هادو مزيان انا نكتب هنا. يعني الدوله علاش هي كتجي وخاصها تنزل لينا من لي بري؟ باش ما توليش عندها انفلاسيون اللي هو التضخم. الدوله علاش كدير لنا لا كرياسيون دومبلوا؟ بوغ ليتي كونتر لو شوماج. ردوا معايا البال هادو لحقاش راه بالنسبه لا بوليتيك ايكونوميك راه ما كيعطيكمش شي سؤال عليه في الوطني ولكن كيعطيوك في لا بوليتيك مونيتير. وهاد لا بوليتيك ايكونوميك الا ما فهمتيهاش ما غاديش تفهم لا بوليتيك مونيتير. دونك رد معايا البال. دونك شنو قلت لكم؟ الدوله خاصها تستابيليزي لي بري باش ما يوليش عندها انفلاسيون ولا تضخم. الدوله خاصها دير لنا لا كرياسيون دومبلوا. علاش؟ بوغ ليتي كونتر لو شوماج. يعني الدوله فاش كتجي وكدير لنا لا كرياسيون دومبلوا راه لوبجيكتيف ديالها هو خاصها تهبط من الشوماج. الدوله علاش كتغولونسي لا كرواسونس؟ دونك هاد لا بوليتيك ايكونوميك علاش خاصها تغولونسي لا دوموند؟ خاصها تغولونسي لا دوموند بوغ غولونسي لا كرواسونس ايكونوميك. يعني الدوله كتغولونسي لا دوموند غير باش يولي عندها نمو اقتصادي مزيان. والدوله دونك هنا علاش خاصها تيكيليبري البالونس كوميرسيال؟ بوغ ليتي كونتر لو ديفيسيت دو لا بالونس كوميرسيال. ردوا معايا البال هادو مزيان. دونك غنعاود لا بوليتيك ايكونوميك شنو هو لوبجيكتيف ديالها؟ خاصها تستابيليزي لي بري باش ما يوليش تضخم. خاصها توفر لنا مناصب الشغل باش ما يوليش الشوماج. وخاصها تغولونسي لا دوموند باش يولي نمو اقتصادي. وخاصها تيكيليبرا لا بالونس كوميرسيال باش تحارب داك العجز اللي كاين في الميزان التجاري. دونك كنظن بالنسبه لي زوبجيكتيف د لا بوليتيك ايكونوميك ولا كيتسمى لو ديسفونكسيونمون راه باين. دونك يعني لا بوليتيك ايكونوميك هادشي على جهات. دونك غادي تشوفوا بالنسبه لا بوليتيك ايكونوميك. دونك بالنسبه لا بوليتيك ايكونوميك دونك فيها دو تيب. فيها لا بوليتيك كونجونكتوريل وفيها لا بوليتيك ستركتوريل. دونك بالنسبه لا بوليتيك كونجونكتوريل شنو هي؟ شنو هو لوبجيكتيف ديالها؟ دونك elle vise à assurer دونك ردوا معايا البال. دونك elle vise à assurer l'équilibre macroéconomique.
يعني هذا هو لوبجيكتيف ديال لا بوليتيك كونجونكتوريل elle vise à assurer l'équilibre macroéconomique. وشنو كنقصد بالايكيليبر ماكرو ايكونوميك؟ كنقصد بهم لي 4 اوبجيكتيف ماكرو ايكونوميك. يعني بخلاصه لا بوليتيك كونجونكتورال شنو هو الهدف ديالنا؟ هو هاد لي 4 اوبجيكتيف ماكرو ايكونوميك. كاينه واحد تيب ديال لا بوليتيك ايكونوميك اللي هو تيتسمى لا بوليتيك ستركتورال. هاد لا بوليتيك ستركتورال كتسمى بنيويه. دونك اش كنقصد ببنيويه؟ يعني باش كتهتم لينا غير بلي زانفراستركتور، مثلا لا سونتي، سيكوريتي، مثلا لونسينيومون. يعني دونك نشرح لكم. دونك بالنسبه لا بوليتيك كونجونكتورال قلنا شنو هو الهدف ديالها؟ هو واحد السياسه كتدخل بها الدوله باش تيكليبري دوك لي 4 اوبجيكتيف ماكرو ايكونوميك. يعني دوك تيتسموا المكونات الماكرو اقتصاديه. شنو هما المكونات الماكرو اقتصاديه؟ كاين التضخم، كاين الشوماج، وكاين النمو الاقتصادي، وكاين الميزان التجاري. دونك هادو كيتسموا لي زيليمون ماكرو ايكونوميك والدوله خصها تيكليبري بلا بوليتيك كونجونكتورال. لا بوليتيك ستركتورال شنو هي؟ دونك هي فاش الدوله كتدخل او نيفو د لا ستركتور د ليكونومي. يعني بحال هنا الدوله الدور ديالها فين منحصر غير توفر لنا مثلا التعليم، الصحه، الامن الى اخره. دونك يعني هنا تتسمى لا بوليتيك ستركتورال. اما فاش الدوله كتدخل في السوق، يعني مثلا في هاد لي زوبجيكتيف ماكرو ايكونوميك، هنا كنهضر على لا بوليتيك كونجونكتورال او بيان سكون ابل ليطا بروفيدونس. يعني شنو هي ليطا بروفيدونس؟ هي لا بوليتيك كونجونكتورال. وهنا كنهضر على ليطا كتسمى ليطا يعني دوله جوندارم. يعني هنا كنهضر على ليطا بروفيدونس. شنو هي ليطا بروفيدونس؟ هي فاش الدوله كتدخل في السوق كتسمى ليطا بروفيدونس. وبالنسبه ليطا جوندارم شنو هي؟ هي فاش الدوله كتدخل غير في التعليم الصحي، يعني ما كتبقيش غير ديك البنيات التحتيه، ولا كتسمى لا بوليتيك ستركتورال اللي هي كتسمى ليطا جوندارم. يعني تنظن بالنسبه لا بوليتيك ايكونوميك هادشي اللي خصكم تعرفوا فيها. دونك خصك تعرف شنو هي لا بوليتيك ايكونوميك. دونك فاش نقول لك تعرف فهمها ماشي حفظها. دونك خصك تعرف شنو هي لا بوليتيك ايكونوميك. دونك خصك تعرف شنو هما لي 4 اوبجيكتيف ماكرو ايكونوميك ولا كيتسمى لو ديسفونكسيونمون. خصك تكون عارفهم. يعني هادو كيتسموا لي 4 اوبجيكتيف دو لا بوليتيك ايكونوميك. وخاصك تعرف لي تيب دو لا بوليتيك ايكونوميك. دونك فيهم لا بوليتيك كونجونكتورال يعني ظرفيه. دونك هذه ظرفيه. دونك شنو هي لا بوليتيك كونجونكتورال؟ هي فاش الدوله الدور ديالها كينحصر على هاد الربعه. وكاينه لا بوليتيك ستركتورال ولا كتسمى بنيويه. يعني دونك الدوله هنا الدور ديالها فين منحصر؟ في التعليم، الصحه، البنيه. دونك ما كتقيش اللي هي ليكونومي. دونك كتدخل غير او نيفو دي لي انفراستركتور. يعني كنظن بالنسبه لهذا الفيديو ان شاء الله دونك راه سالينا. دونك راه حنا عطيت لكم خلاصه ديال الدرس. دونك شنو هي لا بوليتيك ايكونوميك، شنو هي البيدجيتير، شنو هي المونيتير. دونك حاول في هذا الفيديو نبسط ما امكن بالنسبه لا بوليتيك ايكونوميك. دونك في الفيديو الماجي ان شاء الله دونك غادي تلقاو لا بوليتيك مونيتير.